الدراري، المباراة ديال الامس اللي جمعت فريق الرجاء البيضاوي مع اتحاد تواركة سالت ب 0-0، التعادل السلبي اللي ما رضيناش به حنا كجماهير رجاويه، وكنا كنتمناو الفوز. المباراة كانت ماتش ما كان ساهل، ماتش كان مخنوق بهذا المصطلح هذا، ماتش كان مريض. كجماهير عارفين بان الفريق ما جاش، ما ظهرش بديك القوة اللي مولف يظهر بها، ولكن هادشي راه ما ينسيناش بان l'arbitre ذبحنا وقتلنا. شفنا جوج ضربات جزاء اللي على الاقل شي حنا بغيتو تقولوا لنا حنا ما كنعرفوش الكره ولا ما كنفهموش في الكره، على الاقل ترجعوا للفار. تواركة لاعبين ب5-4-1، شفناهم راجعين اللور في terrain هم وباغيين غير نقطه. جوج بوستات اللي محتاجين لهم دابا بزاف ومحتاجينهم انهم يكونوا معنا ويساندونا، هو الكاسور والمهاجم. كندوي على هيربي وكندوي على بن عياد. على اين مباراة في طي النسيان كيف ماتش ديال اكادير الدراري يوم الثلاثاء، ماتش اللي ماشي ساهل، زعزعهم داك الخسران ديال الفش. اذا غيفيقوا عندك، غيلعبوا معاك، غيتقاتلوا معاك وغيبغيو يقلبوا على ثلاثة النقاط. دابا مطالبون بالفوز بالمباراه، فهمتيني؟ حيت الهامش ديال الخطا ولا قليل. السلام عليكم اختي رجاوي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي شاف جميع الدراري المباراة ديال الامس اللي جمعت فريق الرجاء البيضاوي مع اتحاد تواركة سالت ب 0-0، التعادل السلبي اللي ما رضيناش به حنا كجماهير رجاويه، وكنا كنتمناو الفوز وكنا كنتمناو ثلاثة النقاط اللي كانت غتكون تامينه في مسار البطولة الوطنية. الدراري، كيف شاف جميع، المباراة كانت ماتش ما كان ساهل، ماتش كان مخنوق بهذا المصطلح هذا، ماتش كان مريض، فهمتيني؟ هادشي ما كينسيناش اننا حنا ما حنا عارفين بنا ان كرجاويين، كجماهير عارفين بان الفريق ما جاش، ما ظهرش بديك القوة اللي مولف يظهر بها، فهمتيني؟ ولكن هادشي راه ما ينسيناش بان l'arbitre ذبحنا وقتلنا. l'arbitre جا باش ينرفز اللاعبين، باش يخرج اللاعبين من الماتش. l'arbitre اللي كتسيف لي كدوي على حقك كيعطيك صفراء. شفنا جوج ضربات جزاء اللي على الاقل شي حنا بغيتو تقولوا لنا حنا ما كنعرفوش الكره ولا ما كنفهموش في الكره، على الاقل ترجعوا للفار وغتشوف ديك الساعة لا حيدتيها. وهادي نقولوا لك رجعتي للفار بعدا، تبتينا رجعتي للفار، ما رجعتي لا فار لا والو. احتجاجات ديال اللاعبين اللي عاديين على ضربه جزاء عطيتهم صفراء. ماتش الدراري ما مهم، l'arbitre راه اصلا l'arbitre معروف الانتماء ديالو، شحال هادي هو نهار كيحكم لنا كيهرسنا، فهمتيني؟ المباراة الدراري كطاكشي وكلاعب راه شفنا تواركه لاعبين ب5-4-1، شفناهم راجعين اللور في terrain هم وباغيين غير نقطه. شفناهم انهم باغيين يلعبوا ال contre-attaque ويلعبوا الكره مورا ظهرك وداك الشيء اللي كان، فهمتيني؟ عرفوا الرجاء البيضاوي غيخرجوا كاملين يقلبوا على البيت، كاملين غيبغيو يهاجموا وداك الشيء اللي كان. كنطلعوا كاملين كيلوحوا لنا كره ورا ظهرنا ولا شي contre-attaque. الحمد لله وشو البيت اللي تضرب جاب الله كان hors-jeu، كنت ماركة مشكله. سدوا لينا اللور، سدوا لينا ال milieu، ما خلاوش الرجاء تلعب كورته، وما لعبناش حنا كورتنا وما وصلناش لل poteau بزاف. المحاولات اللي وصلنا لهم راه ما ركزناش فيهم امام المرمى. المحاولة كانت وحده ثانية حل التسجيل ديال الباكيه اللي باكا الزرعوني وضربات في ال barre، وهذا حل من الحلول اللي ما استفدناش منهم في هذه المقابلة هذه ديال الكره، اننا نضربوها نشيروا على ال poteau من خارج carré 18. هادشي خاصو يتخدم في l'entraînement. شفنا شي البدائل ما قدموش واحد الاضافه، فهمتيني؟ اللي بالحكم الماتش كان مخنوق، الماتش كان مزير، فهمتيني؟ حنا جوج بوستات اللي محتاجين لهم دابا بزاف ومحتاجينهم انهم يكونوا معنا ويساندونا، هو الكاسور والمهاجم. كاسور المهاجم كان علينا بهم، كندوي على هيربي وكندوي على بن عياد. هيربي خاص المكشب يجري باش يحل المشكل ديالو اللي ديك الطنع اللي طعنا فيه الفتح، حيت هو محتاجينو، حيت غنلعبو هيربي نلعب قدامو بمبارك وبوغرين غنتهنى، فهمتيني؟ فهمتيني؟ مكعاضي هاد الايامات هذا راه الاداء ديالو بدا كينقص، النفاتي كذلك الاداء ديالو بدا كينقص. لذلك حنايا محتاجين جميع اللاعبين ديالنا. الا لعب هيربي ولعب قدامو مبارك وبوغرين غيبقى عندي remplaçant، عندي شنو هو كاين هاد الساعة يكون عندي نفاتي، عندي زريده، عندي المكعاضي كاملين في changement، فهمتيني؟ وتا زريده تا هو يقدر يلعب مبارك بوغرين، يقدر يلعب زريده بوغرين. على اين الدراري والهجوم راه الزرهوني بوزوق خاصك ف l'axe راس حربه راه هو بن عياد. البن عياد الباك وكان اللي غيساعدنا بزاف بالحكم البنية الجسمانية القوية ديالو، بحكم انه طويل، بان على الاقل ملي غتجي بحال غتولي تسونطري كره تهز كره، فهمتيني؟ حنا حتى الكوفرات اللي جاونا على برا ما استفدناش منهم في centrage ات وهادي. لذلك زرغوني قصير، زرغوني راه كيجري كيدير اللي عليه. اشو دابا الاصابة ديال الزرغوني وشحال من واحد عنده صبره، كاين اللي ما يحضرش الماتش الجاي. نفاشي ما كاينش الماتش الجاي، الزرغوني ما كاينش الماتش الجاي. بولكسود دابا عنده ست صفرات حتى هو، من لا مشى تدبر جوج صفرات اخرين غيتوقف جوج ماتشات اخرين. يعني دابا حنا. محتاجين اللاعبين ديالنا، محتاجين الجميع، كلشي نكونوا يد وحده. الماتش سالا، الماتش صعيب، déjà دوينا عليه، تأتات لهم، فهمتيني، التوارق داكشي دخلوا عليه راه جابوه. حنا لعبنا، ما سعفناش الحظ اننا نجيبو ثلاثة النقاط، ولكن كيف قلت لكم راه هرسنا l'arbitre وماتش ما كان ساهل، فهمتيني. على اين مباراة في طي النسيان، كيف كنقول لكم دائما، ما عندنا ما نديرو الدراري، نقطة خارج الميدان راه احسن من لا شيء. خاصنا ماتشات دابا اللي تابعينا، تابعك اكادير وتابعك تطوان. ماتش ديال اكادير الدراري يوم الثلاثاء، ماتش اللي ماشي ساهل وماتش اللي ماشي اصعب، غيكون صعب من ديال توارك. علاش؟ اكادير جايين خاسرين مع الفتح 3-1، واكادير قبل من الخسران ديال الفتح كانوا كيديروا ماتشات زوينين، يعني جا هذاك زعزعهم داك الخسران ديال الفتح، اذا غيفيقوا يقولوا شنو هو طرا، فهمتيني، هذا راه باين هادي. اذا غيفيقوا، غيجيو عندك، غيلعبوا معاك، غيتقاتلوا معاك وغيبغيو يقلبوا على ثلاثة النقاط، فهمتيني. اذا الكتيبة الرجاويه خاصها تكون على اتم الاستعداد، حيت حنا دابا مطالبون بالفوز بالمباراه، فهمتيني، حيت الهامش ديال الخطا ولا قليل، فهمتيني. دابا حنا الماتش ديال اليوم ديال المنافس ديالنا على اللقب ما عرفناش غيديروا، حنا نديروهم ربحوا، حنا نديروهم ربحوا، اذا غيبقى الفرق ديال جوج نقاط اللي ضيعناهم. اذا الهامش ديال الخطا في الماتشات الجايين ما خاصوش يكون، الهامش ديال الخطا في الماتشات الجايين ما خاصوش يكون. يعني الدراري الا هما ربحوا حنا بقات جوج نقاط، اذا حنا مطالبون بالفوز في الماتش ديال اكادير، فهمتيني، في انتظار تعثر المنافس، فهمتيني، حيت باقي 12 ماتش غيجي التعثر، غيجي التعثر، فهمتيني، هادي راه كونوا اكيدين منا. ولكن حنا خاصنا نربحوا ماتشات ديالنا، ما خاصناش نتسناو حتى شي واحد. ضرب لي الماتشات ديالك، عفط لي على بنادم، قلع، هذا هو القانون لو بغيتي دير البطوله، فهمتيني. دابا الدراري ماتش عندنا ديال اكادير ماتش صعيب، نشجعوا اللاعبين، نشجعوا الطاقم التقني، نشجعوا كلشي، فهمتي، حيت ماشي وقيته ديال التراث، ماشي وقيته ديال، فهمتيني، وقيته ديال المعارضات، لا فلان خاصو يلعب، لا ما كانش يلعب، لا كان خاصو يدخل هذا، لا ما كانش خاصو يدخل هذا، لا هادي، لا هادي، لا هادي، صافي جمعوا طويو الدراري، بزاف ديال الهضره، بزاف ديال شحال من حاجه. خاصنا نكملوا المسار بالتشجيع، خاصنا ندعموا الفريق الى اخر دوره ان شاء الله. البطولة ديال نتوما عارفينها مسطيه وغادا تلعب شي الدورة 30 الدراري، عقلوا عليها، وديما رجا ولا على الدرجه، وتعيش وعيش اللي بغيها، وحنا وراء الكيان ان شاء الله تنجيبو ديك الصينيه.